اليوم انا كنتصل ببعض المسؤولين تما، تنقول لهم الله يخليك ما تهدموش البيت ديال العساس. Alors هدموا هذا، خرجوا للباب، وطاو الباب، دازوا فوق البيبان، حيدوا السور، هرسوا الشجر. راه كاين بانوا لي des vidéos اللي داروهم الدراري. الباب ما كان، البيت ديال العساس ما كانوش يحيدوها، donc هما كاين يبقى بعدا عس على الارض. غير يعس هذا، كي باقي les clims تما باقي كذا. donc منين سالا القائد ديال الملحقه عطاه واحد le bon انه راه بقاو هما واحد ثلاثة ديال les سميتهم les clims، هما ثلاثة ديال les clims، واحد ال rouleau ديال الضو، ها هو سينا عليه rouleau ديال الضو، هما ثلاثة ديال les clims، غتحضيهم ولا نديهم للمحجز؟ وكنتي دي كلشي للمحجز، ماشي داكشي. راه غارقة اموال طائلة تما، الله اللي عالم بيا، وخدمت عليها بعرق جبيني نهار على نهار. اقسم بالله الذي لا رب سواه لما نسمح لهم تنغدا امام الله، امام الله ما نسمحش بداكشي. لا ضربت تماره وتكرفست، واللي غيقدر يقول لك هادشي ويبرهن على هادشي هو صحابي والناس اللي قراب ليا، الناس اللي قراب ليا اللي غيقول لك تماره وشحال دوزنا ديال الجهد وكنت بغيت الصورة زوينة تبقى في البلاد، ولكن للاسف دابا كيجيو الناس كيصوروا داك الشيء، ما رضيتش به كاع. اكيد ضربتي عليه تماره و6 سنين ديال البني وحب وعشق لذاك ال projet. الحمد لله، الحمد لله. واش انت عندك شي خبره في هادشي ديال design، l'architecture؟ انا كندير l'architecture وكندير design d'intérieur، donc هذا c'est le domaine ديالي. نقطة اخرى. نقطة اخرى اللي هي مهمه، قيل معكم. نعم، انت كدير l'architecture اخويا حسن، لان كما قلتي لي نقشتي داكشي بيدك وجبتي واحد السيد من الهند يدير formation للناس اللي خدامين عندك، ما بغيتيش شي اجنبي اللي يخدم لك ال projet. نخليو هاد الحيتيات هادو كلهم، ما كاينلاش نهضروا عليهم، داكشي طاح. هضرنا عليه، هضرنا عليه. والهند. واش انت قانوني؟ اليوم داك الشيء اللي غادي نبين لكم، غنعطيكم بعض المعطيات، ما غنقولش كلشي لحقاش غيكون خاص القضاء باش يحسم في داك الشيء. نعطيك بعض المعطيات. حيت الناس، اسمح لي غنقاطعك اخويا حسن، الناس كيسولونا فاطمة الزهراء وانت دويتي، وقولي بعدا واحد القضية اللي بغينا نقولها قبل ما خويا حسن يجاوبنا. حنا بعدا كنبغيو نحييو المديرية العامة للامن الوطني، دائما انا تنحييهم على التفاعل ديالهم دائما في اي قضية او فيديو دارتو قناة الشعب شوف تيفي او لا في مواقع التواصل الاجتماعي، بلاغات كتخرج، كيتواصلوا مع المواطن المغربي. المواطن المغربي كيعرف علاش وقعت هذيك وفين وقعت هذيك، واش عندك عنده الحق، واش من الاجهزة الامنية والمؤسسات ديال الدوله، الدرك الملكي ولا المديرية العامه، تيتواصلوا مع الناس. كاين مشاكل فعلا مع بعض الاجهزة ومع بعض المؤسسات ما كيتواصلوش، ما كاينش بلاغ. كان خص يخرج واحد البيان او واحد البلاغ كيوضح للمواطنين علاش ريبتوا الحسن القصر ديالو، لانه ولات قضية راي عام، واش نتوما على صواب ولا هو اللي على صواب؟ سامحيني الاخت فاطمة الزهراء، راه خرجوا وثائق لان ما كانش لا، اتكلم عن التسريبات. لا، خرجوا وثائق، انا جايك. جايك نقطة بنقطه، الله يخليك باش ما نطولش عليك. خرجوا وثائق اللي حتهم صفحة من طنجه، ما فهمتش علاقة ديال حنا في كازا تلاحوا في الصفحة ديال طنجه، ما عرفتش علاش وصلوا لطنجه وشكون اللي غتهمو ان صفحة طنجه غتلوح داكشي. راه المجتمع المدني وصحابنا وخوتنا راه فاهمين كلشي. شنو هما الوثائق اللي خرجوا في طنجه؟ وخرج كاع وثائقي، les cartes nationales، la carte nationale ديالي، النمرة ديال la carte، خرج ال titre foncier، خرج كاع الوراق ديالي خرجوا. فين كاينين هاد الوراق ديالك اللي راه خرجوا؟ كاينين في الصفحات. لا، فين كانوا تخرجوا؟ لمن عاطي انت هاد الشيء؟ هادشي ماشي عاطي هادشي، normalement c'est un dossier اللي كيكون في العماله، c'est un dossier اللي كيكون في العماله، وخرجوا شي قرارات ديال الهدم وقالوا داكشي. انا ما عنديش كاع، ما توصلش به كاع، ما وصلتهم انا، وصل لطنجه. المهم ما كاينش. اليوم حنا غادي نهضروا على الاوراق rapidement. Alors le projet ديال قصر الضيافة c'est un projet autorisé، وريتك les autorisations. وريتك le plan autorisé. Donc كاين ال bâtiment الاول، il est autorisé. ها هو 31 par 35. وريتك ال bâtiment الثاني، il est autorisé، 35 par 50، 36 par 50، autorisé، les piscines autorisées. Donc وريتكم كاع le projet autorisé، خارج من الجماعة ديال بوسكوره، من la plateforme. قانوني. قانوني. داكشي كله اللي ريبو دوك الناس ما هي الا بنايات قانونيه. ها واحد، جوج. هو le plan قدامنا تنشوفوا فيه. فيه جوج بنايات. فيه جوج بنايات، البناية تهدمت الاولى، كلشي. البناية اللي تهدمت الثانية. باش نحيدوا اللبس ديال الناس والناس هذا. Alors خديت le poste de transformation 4 par 5، خلينا درنا ال recul ديال 60 متر على ال chaussée، عطيناه للدولة ودرناه cédé à la commune، وكتبته للدولة المحافظة العقاريه، وقطعته وكتبته في الدولة وسلمته ليهم. خديت لها المسائل ديالي. درنا واحد التجاوز ودرنا واحد هذا في الاول، في واحد المخالفه، جاو دعاوني المحكمة الابتدائيه. شكون دعاك؟ العمالة بصفة القايد. دار هذا، حط المسائل ديالو. التقرير ديالو. تقرير، حكمات المحكمة الغرامة. الغرامة وبارجاع الحال على ما كان عليه. خلصت الغرامة ابتدائيا. شوية عليا، هذه l'étape اللي مهمه. ما استانفت ما والو. خلصت الغرامة ديالي، en plus جيت ورديت وسويت الحالة على ما كانت عليه، ووريتك محضر ديال السلطه، انا في خمسة ولا ستة ديال الناس. وجاو داروا معايا. غنوقفك باش نمشيو مزيان les étapes، لان الناس كتسول على هذا الشيء، كتسول عليه نقطة بنقطه. انا معك. انت درتي مخالفه، السيد القائد دار التقرير ديالو. اختاروا انهم يمشيو للمحكمه. والاختيار ديالهم ما خصوش يكون فيه تراجع، لانك لا اختاريتي المحكمة خصك تمشي للقضاء، اختاريتي الاداري غتمشي للاداري. كان اختيارهم للقضاء، القضاء حكم بانك انت دير مخالفه. هذه المخالفة خلصتيها، وكاين واحد محضر معاينة فيه la commission اللي فيها القيد ديال الملحقه الادارية للمكانسه، اللي فيها القيد ديال مركز الدرك الملكي للمكانسه، واللي فيها ممثل الوكالة الحضرية للدار البيضاء، واللي فيها ممثل قسم التعمير والبيئة بعماله النواصر، واللي فيها ممثل جماعة بوسكوره. كيقولوا انهم انتقلوا الى ورش البناء اللي هو القصر، بان اشغال الهدم في طور الانجاز ببعض من اجزاء البنايات المتواجده، يعني داك الشيء اللي لقاو عندك فيه المخالفه. جبتي مفوض قضائي ديالي. ايضا ديالك باش تيدير المعاينة ديالو بانك ولقاني انني ساليت. ريبتي داكشي المخالف. من هذاك. 2023. 2023. وهذا الشيء كان وقع في 2021. من هذاك النهار ما عاودوش. سالينا. Donc حنا دابا المخالفة تحيدات، ما داروش محضر معين انهم واش داكشي تحيد ولا ما تحيدش. Le plan نرجعوا ليه، il est autorisé. الارض عندك titre foncier ديالها، ياك الاخت؟ عندك شهادة الملكية في الاسم ديالك. le titre foncier. ها هو le titre foncier حتى هو عندنا. عطيتك l'autorisation ديالي. اللي واخد فيها كاع البنايات. Donc هذا السيد علاش ريب؟ Il n'a pas le droit باش يريب. علاش ريب؟ نسولوه علاش ريب، علاش ما استقبلنيش، علاش هاد السرعه، علاش شرد هذوك الناس، علاش شرد هذوك العائلات، علاش دقدقني انا في النفسية ديالي. قالك ملصقات كانت عندك في ملصقات، ما كاينش داكشي. تبلغتي عبر تقنية الواتساب. ماشي تبلغت، محاولة التبليغ عبر تقنيات الواتساب. صيفط لي فيديو، هذا ماشي هذا، راه كيضحكوا علينا. حنا راه ولاد القانون وتنعرفوا القانون وما نمشيو الا في القانون. وتحكم عليا ومشيت خلصت ابتدائيا ورجعت اللور. ما استلفتيش الحكم. ما استلفوش. وهما ما استلفوش، حتى واحد فيكم ما استلف. كان خلصت ودرت الغرض. صافي. هاد الناس هادو اليوم تكرفسوا علينا، تكرفسوا، غنعاود نقول على الصورة ديال البلاد. مستثمرين تيعيطوا ليا من كاع العالم، يقول لي اش هذاك الشيء، واش هذا، واش هذا. اذا انا اش غنقول لك، الله يدير تاويل ديال الخير. هذيك الارض راه حشومه تبقى بحال هكاك. تيقول لك ارض فلاحية، فلاحية عندنا des autorisations اللي عندنا خديناهم ان في الاراضي الفلاحية كيديروا des gîtes ruraux، كيديروا en face معنا كاينين des projets، حدانا كاينين des projets، اليسار كاين des projets، كاينين محلات اللي هما في بوسكوره اللي ريبتو ليهم وتسنيتوهم تاريب وتحلوا بلايص اخرين عاد ريبتو ليهم مشاو ليهم. حنا ما كندقوا في حتى واحد، الله يسهل على كل واحد. تماما، ولكن كل واحد غير هو تيبقى في كل حال. تيبقى في كل حال. projet بهذاك الحجم وبهذاك la grandeur وبهذيك التقنية وبهذاك الفلوس اللي تخسروا فيه وتجي تريبو وترى شفتي les vidéos بهذيك الطريقة وطيح الشجر وطيح الحجر وطيح، حشوم هذاك الشيء.